هذا ارواح الشهداء الابرار ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاه والسلام مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، امين يا رب العالمين. صار ان شاء الله ان شاء الله اذا من سني قرانا في المرتكه نروحوا الرايه ان شاء الله مكيس قال كي ديالنا ربي الكوارث ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون. تسوي صار بفلسنا اللي في قلبي الرحمن ان شاء الله تدرس قرب بس الجنة الواسعة ان شاء الله تتجارى ربي مع الصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا ان شاء الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خير من خلق الله. الحمد لله رب العالمين. دونك ودينا غزول في الاول العسلامه نوال سي ان اونور دو vous recevoir au Guinée. C'est la journée pour ces gens qui s'y arment. Donc c'est la journée pour la journée internationale de l'arbre et la journée de la victoire le 19 mars. L'activité guinéenne, il est donné en mars même passé pour des causes et tout, donc on l'a reporté au Guinée. C'est pour une plantation d'arbres et une réforestation de la forêt. Les jeunes, on a voulu, on a insisté à dire les jeunes parce que les jeunes de l'avenir, le message parce que مثل مازال وكشي مازال السن راه كويس تاع حرايمي تاع حيرنا كويتو دونك لي جون اي علاش لا فوري سي تري امبورطون تعرف من لي بيان في نسقارن دا شنو يدير الفايده لا فوري دا شنو يدير الفايده الارض دونك الساكيني اون فا بلونتي ان اربر شاكان دو فو ادي زون تجرا باش ازكا ماشي حاجه يكونوا غير يستفادين ماشي حاجه اللي ما يستفادين ميم لي زانيمو ميم مسخرن pour la biodiversité donc de la RIS. Donc à Guinée on va planter, on va faire une journée de plantation à la Guinée. J'espère que les actions anti-guinéennes ils vont se rééditer. J'espère que les jeunes, vous n'allez pas lâcher le flambeau. Est-ce que vous allez respecter la forêt et l'environnement. Donc maintenant à Guinée une journée de nettoyage dernière. C'est une tradition. دراري غنحوسوا الدراري دراري غنوضوا الدراري فور مسخر اوكسجيني مسخر نحوس نستعفوا تو نولي الفاكان دو لا فيل تو مي اونكور اون فوا دراري دارني ما نوضا نفس ديت اما ردنو غير دارني ما نبوكرا لي ديشين نبوكرا يدنا اثيدنا دونك سا سرا كي كان يزمر نحضر في لا ناتور كي يزمر نحضر في الناط دونك سينير تنميرت يمر نولي كيديروا حنا ساكي قرات نيدنا السيام يريد محضر مزيان نكفدو السيام مسخر بنيامين طاهر نشميني تندقي مثلنا لاسوسياسيون سير مكورايا قلنا عمر ديالنا تاكيم دوكان هذاكيا لي روندونور نفكايت تاكيدنا لا ديريكسيون دي فوري لا ولايه نفكايت الشمينيه لا سوب ديفيزيون ديستريكت l'environnement là où il est donc signer inchallah les actions anti-guinéennes elles seront à chaque fois inchallah خاطر سي كاينز من سونسيبيليزيا كاينز من ساعد الميساج هنا يثنمير ثنون بون جورني دونك تزوال الدنيا غزول انصوفي سوان اكما دوسم رداكينيا انصوفي سن غرغورون تسمعم انصوفي سوان ركفدو غار صقير دونك كان درنا مزوري كي اواي دونك يقديش ديون واحد سوجات تذبرت نتزوا لا ولايه نفكيات نكوني سي الجهه هنا ديالنا تذبرت نتزوا نشمينيا امير داس كواس نسوجات ديون واحد نتطراسي ان بروغرام d'action يواشو pour la célébration de la journée internationale des forêts نغينو من خار اسفوكيل بواس اكرغلان نتزقوا خاطر اشيميا هي قتزرم ذاكن دوك سكواس نجوج جايه في 12 نغ اكزاكتومون كيونو كراو مقرن نغ انجموع يتخدم لونو نغ لا اف او زمنت دي راي ils ont pris la décision définitive de remplacer نغ يوكن الفدين السنين اسن 21 دي مغرس ميال اسكواس زيكيتي ذا سكواس اكرغلان نتجرى مي ابارتير من 2012 سابوسان يوغاي ذا سكواس اكرغلان نتزقوا ماشي مي باسكو تزكي سي على باز شو تجرى اسكلان استمازيغ انت تاعدي تسكن تزقوا دونك كل اسكواس سفرانند يون وسنتل نا يشوازيس ان تام بور فوكاليزي لي زاكسيون راه خدمن دكواسنيا اساكيني نكوني نسدر ذاكيني كان مدنا مره
دونك كون شكرا سيسم لا كونسيرفاسيون دي فورين نفقايه ثاك لا سيركونسكريبسيون نشمينيا اما دو سي ام اما لي زوتوريتي لوكال لا بيسيون كفادو اما لو بارتنير ناغ لاسوسياسيون اسير مقورايه كي اشاك فوا خدم دي زاكسيون اما ديالي وانا ديوسان اما سيما دي سناسي فغي سر داكينيا نكوني نفرح طاس ذا شو امقانا ميكيني دي مدقان افي دي بوي ومدان يسحفيفر نا غادي بروتيجيون اشيمي نداني نظن تخلصون اذا من باش تساعدين كران سوايا انا كران دقايق نكوني داكينيا نسعى لا شانس نوز افون دو لا شانس ادنو هذا داكي غراتويتمون مي يقا تسحفيفر اشيمي de toutes sortes de pollution. D'ailleurs, une petite remarque qui est les CM de Guinée. Donc, nous t'expérimenter de la joie, mais en contrepartie, ça veut dire c'est une pollution parmi les autres pollutions. La pollution sonore. Un écosystème ديونو ميم اكسانا زيد مقران اي سورتو كنقدم لك ضربي اثنا تدو دون لا بون فوا هذه يغايد ذا فريق غرناو صافي دير هذه يغاي سي ان بارك ناسيونال ميك ضربي ان شاء الله افيك لي زيفور فورني بار لادمينستراسيون نا غاكدوي ذاك غاعونن اما ان شاء الله يغاي ذا فريق غرناو دونك سي ان اكي et c'est un privilège pour la région et au FEDO et pour Djer et Maran يعطيكم الصحة تنمية. السيء لا جوري وسيء تو سا غراسي المينيستير دو لونفيرونمون باش تعرف المينيستير دو لونفيرونمون يعلم بلي كيف فادو اكزيستي نخدمني واحد لا ديريكسيون لونفيرونمون لا ميرو فادو لا ميريون وذكر ولا ديسيدي على ليفينمون 19 الوغ يكتبها واحد لي فوري بيان سور يكتبها الخبيثه ساك الوغ التعليمات تسد من وزاره البيئه سي جورني اوفيسيال باش تعلم سيس يعطيكم الصحه سكرون بارتيسيبيني باليمين طار باليمين طار On remercie à l'occasion surtout l'association ancienne Béjaïa pour son implication directe. C'est-à-dire à chaque fois ce genre d'événement, mon collègue Gowel, c'est-à-dire ce n'est pas une journée occasionnelle. Donc je lance un appel afin de créer des associations. Nous connaissons par exemple le SUAM, c'est un club vert. Donc on exhorte le SUAM de faire des échanges de même et de s'impliquer aussi dans les associations académiques. Voilà. Je fais partie d'une association écologique, donc Einstein, les 15 d'après qui nous allons la randonnée, etc. existe ainsi. Tout là, on a remarqué qu'il y a une dégradation. Donc on lance un appel à les élèves, surtout de garder la nature propre. Parce que nous, les animaux sont là, nous connaissons un hadar, nous faisons maintenant donc gardons la nature là. Et bon, déjà la nature et la forêt connaissent le poumon de la nature, du monde, de l'humanité. Donc il faut un hadar. etc. الزوف الأول صفا خضم قانون ميد نرجع سكا هذاك غابة دكفادو سكا مشان كيميا pour fêter la journée mondiale les arbres يعني ذا سنين هذا راح نشوهها مرة خاطر كثيرة راكي القبايل أو كثيرة راكي تمرت الجزائر أغريني ذا من سن لكن إذا عن زماد إذا عن الشاهد حمراوي لونيس يقوموثن ذاكين فلاس يعفو يرحم ساكين وسد وكن أن يجرثي غرير يمثلنا كي قلنا ذاكين وكنا تحضرنا لا ناتور وكن داغن أزرنا القيمة الغابة أو كذ ذو شكلو كنا قان استقبايلي أساكي داغن الفرح ذو القرآن دعنا نشكر دعنا سير مغوريا فلا بيسيون كفادو ذي سامي دارز أنا ساكا ذاكينا إوا كنا سفوق لا كويث وكنا دعنا كويث ثغرا واحد اللي فوري دعنا ثنمير الزوف الأول مع فايس من لاكو كفادو لاكينا نكيوساب كنيا وسوام كنيا كفادو إيد محدا مزيان ونتسكاو كي يدو سمر لاكينا
يمكن أتحدى لا ناتور خاطر لا ناتور كي دينا بسيوز صناعة بومون دومان لكن لا غنيا إلا نحضر لا ناتور يسيك كلش داير تجا يجينا نتساعد ساكن l'oxygène يمكن نتنفس les oiseaux يجي خط تنحدر كي دينا سوزيرم يعطيكم الصحة. يوم الشجرة متحاشا ينوس يدلان بروفيسيونال إنسا إنسات وكينيا نزوخيس سنرفج ميتي لار كلاس درايجيس كلاس يجحس نتحاشا. يمكن شحال الغشق ناس أوروفان أقول ميم أوروفان ميس نصح بارابور ان السنة يدنا لي زونسيون خالناس أقول ميم أقولني إدغورا سرومي سي لي سونسو زيكني يا اون سونتين داني شيكونتين داني ساون تيمغانا داكي خشمت ردينا إدغورا كي سرومي خاص لي سونسو جبدت يدمن أتسكشومي كيجبد يدمن سواني شيشت ديك الساعة effectivement السنة تديني غزول ونصوفي سو صافي بليزير يمكن نكمل ديال قديش انا الكواهل اذن هكا دونك يوسيوت كان دورا نصوضد غير تكونيت ندا ارانزون اسكلايا كي لا تجورا كينيا اسا كينيا نختار ديوث يون الصنف نا يوث ليسبيس ومن قار لو سادر دو لاطلاس نا ستارت قناص الارز الاطلسيه ستقبايت قناص انجل نا افاوال اشيمير parce que Guinée c'est une espèce endémique de l'Afrique du Nord ou existe ailleurs de l'Algérie non de le Maroc excepté la Tunisie تسارع شيمير خاطر l'espèce كي حوايج ملقان عياين ملقان يقثلا فاس مودير استعرض سيرنوميين تقنص المداد شيمير المداد خاطر لي برونش نست ساعات une certaine élasticité اتي لا برونش كاكيا هادي يوث فيها طاس ومن بعد تجور نظام شنو خد تروزت مي بار كونتر ثاكي خطير سي اون كاليتي تاع لا كاليتي سي ليلاستيسيتي لي برونشين سيت il supporte le poids de la neige ومن بعد مراد يوضون بدونا هذه في سي وفي هذه صوب لا برونشينير اي روجوان ليطا انيسيالينس ام ثاكي تسوي ما كاينين وكيدين كنا هذا فوال ساعات ثاعيه تصوض يمد 20 متر فوار بلوس ود ليسبيس يشبهنا طاس يمدقنا ميكينيا يبويد اثن الزون دكاس يمكن سنانو الشباحه يوم دقا كيفي وندقرا كي ضمدقي في يقنص حبيبه ويقرا نتاع قديكس ويقرا نسوسا دكاس ويقرا يقنص حبيبه خاطر سي ان ايكو سيستيم كون دوا بروتيجي دونك يوكل اثن الزون اوزون تجوراكي لي زيسونس فورستيير ماشي ام لي زيسونس لي زاربر فرويتي مخلفين تكنيكمون بارلو ثاكينيا يبويد فلانا نخدم لوفيرتور دان بوتي ناس طبيعة اسنيني نفتح يقضيان انا غنغزي يقضيان يقضيني يسالي لي ديمونسيون ينس يقضي 40 سنتيمتر كوب صافي دير 40 سنتيمتر هكا 40 سنتيمتر هكا 40 سنتيمتر ديك الساعه ومن بعد ما نقاس لا بروميير كلشي نير تنحيز اسنا الكوتي سير لا دروات باش نشوفو مياه اشي مياه خاطر لا بارتي نير سي لا بارتي لا بلو ريش ومن بعد ما نزو ندير لا بارتي تاع الجواروت سور لا دروات اباري او فير ميزور ندير كاين ديك سور لا غوش اتنضامي سي دارنا بيان ومن بعد اتنسو هنايا ميم سي البلو صافي دير خاص يكافي كرانا وفور يقات تنسو ماشي مير بور ايفاكوي باش ادنكس لي رني لداخل يوكل واش نتسكر لا شونس يكرا يفعاش نا كرا لي زانسيكت يتعيش لداخل باش هاد تشني زولان مني يمكن اسنف لي شونس اتقمو وتغير شتاكير وذا تنفع وتنفع ثوانات وثلاث مثلون ثلاثه حاجه دي ساشيه كيما ديك زمان ماشي وني الزان كان هي وقت هي قاثي ثقرا جيبي ساتي ديوي ايما ذا قالت تناوي ذا قالت هكا